ده اللي قلنا عليه من شوية صغيرين الزد اكس يو 10. ده من الداخل وحدة سليب، الصلاة على النبي عليها زي الزفت الحمد لله. تمام. وادي الكاسيت من الداخل، دي لوحة المفاتيح. كل ده يا باشا هيتحل ويتغسل ويتنضف لان كله بيعلق. فك بقى كل الدنيا دي وهنفرجكم من جوه عامله ازاي. دي وحدة، ادي بص وش الكاسيت اهو، وش الكاسيت اهو، مفاتيح الصوت، وحدة سي دي بابها طبعا للأسف الإهمال وحش جدا، أجهزة غالية جدا وللأسف مش حافظين عليها. لا معلش، هنصلح ونعمل اللي علينا إن شاء الله. ادي من الداخل اهو، كل ده هيتحل ويتنضف، المفاتيح كلها ان شاء الله باذن الله ان شاء الله، وترجع باذن الله كل حاجه جديده باذن الله. طبعا هدي بليدج انضف كل التراب اللي انتم شايفينه ده.